سيقول السفهاء من الناس لعلهم عن قبلة الذي كانوا عليها قل الله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبعه ممن ينقلب على عقبه وإن كانت لكبيرة إلا على الذي هدى الله بعد الله أن يهدي إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء ولنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وإنما تتقوا وجهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وصفاتهم عما يعلمون وليهديك الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما سمعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما فعلوا بذلك إلا تبعا ولن يتبع أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا من الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه ويعرفون أبناءهم إن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون فالحق من ربك فلا تكونن من الممترين وَلِكُلٍّ وَجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ إِنَّمَا تَكُونُ بِنَفْسِكَ وَاللَّهُ جَمِيعًا وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَاللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنكُمْ فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يتوضأ بهما ومن تطبأ خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب على الله التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم عذاب الله ينذرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك الذي تجري في البحر وما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها والسفينة من كل دابة ومخرج الرياح يصعد الصدر بين السماء والأرض لا يحملهم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو جرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن لا قوة إلا الجميع وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يجزيهم الله أعمالهم وسرابنا عليهم وما هم بخارجين من النار يا أيها الناس كلوا مما في البر حلالا طيبا ولا تتبعوا الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمر بالسوء والفحشاء والبغي والله ما تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله فلسوا ما أرسلنا علينا آباءنا وربنا آباءهم لا يعملون بهم ولا يحذرون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق ما لا يسمع إلا دعاء وإن جاء صم بكم عمي فهم لا يؤمنون يا أيها الذين آمنوا كونوا بالكافرين فاسمعوا واذكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل بغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكفرون ما أنزل قوم الكتاب يشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم عذاب أليم أولئك الذين اشتركوا الضلالة في الهدى والعذاب في المغفرة وما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا الصالحين الضراء يحيى البأس أولئك الذين صدقوا أولئك هم المتقون
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والرقاب بالرقاب ومن عقل له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه إحسان ذلك تخفيف من ربه ورحمة ومن اعتدى عن ذلك فهو عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا وصيا لعباده والأولاد بالمعروف حقا على المتقين ومن بطله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبطلونه إن الله سميع عليم فمن قال يموت جنبا وإثما قتله بين فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا ولا سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم وما كان مريضا ولا سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ويسرون وإذا سألك عبادي أني بعيد قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم الميتة فيما إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم علم الله أنكم كنتم تختارون أنفسكم فأعطانكم ما أنتم فلا نباشرون وابتغوا ما آتاكم الله وكلوا واشربوا وتبتل لكم وابتغوا لكم من الخير الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد كيف تقولون الله فلا تقربوها كذلك يبين الله وياتي للناس لعلهم يتقون ولا تقولوا اموالكم انكم من باطل فتضلوا بها الى الاقسام تقولوا فريقا من اموال الناس من وانتم تعلمون يسالونك عن الاهله قل هي مواقف للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب السوء إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث أخرجتكم ولكن قاتلوكم وتكفروا القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه وإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوا ولا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص ومن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بالجبن التهلكة كباسين إن الله يحب المحسنين وأقيموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فمن استيسر من الهدي ولا تحرقوا تقوى فيبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا وبه أذى من رأسه ففدية من ثياب أو صدقة أو نصف فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج واستيسر من الهدي ومن لم يجد صيام 3 أيام في الحج واجتمعتم إذا رجعتم كيف عساكم كان ذلك عند الله يكون أهل الله في المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات فما فرض به من الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا بخير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تصوموا والله يرقيكم فإذا تصوموا من عرفات واذكروا الله عند المشعر الحرام كما هداكم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم واذكروا الله الذي هداكم وهو ذكرى ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما في الآخرة البلاغ ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معلومات فمن تعجل في جمعه فلا إثم ومن تقرأ فلا إثم عليه ومن تفاوته الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يعذبكم ويؤمن في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو يدعو الخصام وإذا تولى فعاد في الأرض ليفسد فيها ويهلك الأرض ونتقوا الله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشهد التوبة ويرضى بالله والطور للعباد يا أيها الذين آمنوا اذكروا الكلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وإن تركتم بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم
هل ينظرون إلى أن يأتيهم الله بظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور